بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على إمام المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. ورحب بكم في قناة أم عبد الرحمن. وفي هذا الفيديو بإذن الله تعالى راح ننهي البروجي نيميرو 3 لا بروميير سيكونس تاع الوحدة الأولى تاع البروجي نيميرو 3، وراح نعمل لها اون ايفالياسيون، تقويم ايفالياسيون de la première séquence de projet numéro 3. Le projet numéro 3, راح ندير لها une évaluation plutôt la première séquence تاعها. La première séquence تاعها هذه هي la première séquence quand je serai grand، وهي اللي تحدث en général qu'est-ce qu'une catastrophe naturelle. باش ندير تقويم لهذا الوحده تاع البروجي نيميرو 3 درت ان تكست، جو لي لو تكست بدون اطاله. لو تكست: les médecins, les infirmiers et les pompiers venus du monde entier pour soigner les victimes d'un tremblement de terre. Fiers de leur métier, ils organisent les secours. طبعا النص يليق له يكون مطابق واش دا التلميذ في الوحده، وكذلك الوضعيه الادماجيه وكذلك الاسئله. كما راه تلاحظوا راه النص يليق له يكون يطابق اللي يقراه التلميذ في الوحده في لا بروميير سيكونس. نشرح النص: لي ميدسان، الاطباء، لي زانفيرميي الممرضين، اي لي بومبيي رجال الحمايه المدنيه، فوني دو موند اونتيي من كل العالم جاو. بوركوا؟ من أجل pour soigner les victimes، من أجل معالجة الضحايا d'un tremblement de terre، هزة أرضية، من أجل معالجة وتضميد جراح الضحايا، ضحايا هزة أرضية. فرحين fiers de leur métier، فرحين بالمهنة تاعهم، المهنة الإنسانية اللي هم يخدموا فيها. il organise les secours، il avec s جات في بلاصة les médecins les infirmiers les pompiers، جات في بلاصتهم هي il avec s جات في بلاصتهم. il organise ننظموا les secours النجدة. ننتقل إلى الأسئلة. طبعا كما تلاحظوا السوجي تاع الفرنسي كما كان عنده دو بارتي ou bien trois parties: le texte، ومن بعد le texte نلقى la compréhension de l'écrit، الأسئلة تاع التمارين وتاع الأسئلة حول المعنى وأسئلة حول التمارين اللي دارهم التلميذ خلال الوحدة ولا أثناء الموسم الدراسي. نبدأ بلي كيسيون دو كومبريهنسيون دو l'écrit. راح نبدأ بالأسئلة تاع فهم المعنى وأسئلة تاع لي بوين دي لونغ. نبدأ بالسؤال الأول: دون ان تيتر او تكست. دون ان تيتر او تكست، أعطي عنوان لهذا النص. كما سبق أن شفنا نص بهذا النوعية: لي ميدسان، لي زانفيرميي اي لي بومبيي كنا مسمينهم لي سوفتور. أن ممكن نعطي عنوان للنص ونكتب لي سوفتور وسي جوست les sauveteurs. Les sauveteurs. نروح للسؤال الثاني: relève de texte un nom composé. relève de texte un nom composé. le nom composé هنا في النص. ديجا شرحنا لو نون كومبوزي. لو نون كومبوزي هو كلمة واحدة تتكون من جزئين عندهم النفس، يشيروا لنفس الكلمة، بيناتهم دو ولا بيناتهم افيك اكسون ولا بيناتهم ان تيغي. لو نون كومبوزي ان شاء الله غادي ندير لها فيديو خاص بها في القناة باش يفهموها التلاميذ مليح. نعاود: هو كلمة واحدة تتكون من دو بارتي، هي كلمة واحدة تتكون من جزئين بيناتهم دو ولا و افيك اكسون ولا ان تيغي. وراها هذه الكلمة في النص هي ان ترومبلومون دو تير. ان ترومبلومون دو تير كما راكم تشوفوا هي كلمة واحدة تتكون من جزئين بيناتهم دو. هذا هو لو نون كومبوزي: ان ترومبلومون دو تير.
هذا هو لو نون كومبوزي اللي راه موجود في النص. كاين غير هذا ان ترومبلومون دو تير. بالنسبه لتلاميذ السنه الخامسه قراو هذا الدرس اللي راهم في البروجي نيميرو 3 صاير انا قرينا لو نون كومبوزي، ما يشكلش اشكاليه بالنسبه لهم، وراح ندير له فيديو خاص به. لا كيسيون نيميرو 3 souligne le complément de but. souligne le complément de but. قرينا احنا لو كومبليمون دو بوت هو المكمل اللي يعطيني الغايه من الجمله، هو المكمل اللي يعطيني الغايه من الجمله، ونلقاه من بعد بور. وديجا راني درت الفيديو تاع لو كومبليمون دو بوت. نقرا السؤال ils sont venus pour soigner les victimes. واش قلت لو كومبليمون دو بوت؟ لو كومبليمون دو بوت يجيني من بعد بور ومن بعدها يوضح الغايه من الجمله اللي من بعدها. ils sont venus هذوك لي سوفتور على واش جاو؟ pour soigner les victimes من اجل تضميد جراح الضحايا. هذا هو لو كومبليمون دو بوت. هذا هو لو كومبليمون دو بوت. سهل لو كومبليمون دو بوت، سهل من لو كومبليمون اوبجي ديريكت، سهل من سي سي ال. كي نشوف بور يجيني هو من بعد بور، سي تري فاسيل باش نلقاه. واني درت هنايا فيديو، ممكن اللي ما فهمش لو كومبليمون دو بوت يرجع لا فيديو تاع لو كومبليمون دو بوت ويفهمها. لا كيسيون نيميرو 4 مي لو مو سوليني او فيمينا. الكلمه اللي راني مسطره عليها حولها او فيمينا. طبعا حنايا لو فيمينا راح ندرسو لي نون دو فيمينان دو ميتشي سيتو. لي نون دو فيمينان دو ميتشي في هذه الوحده راح نشوف لي نون دو فيمينان دي ميتشي. هنا في هذا المثال لي زانفيرميي. لي زانفيرميي se terminent par يي اي او ار. Les mots qui se terminent par yé au pluriel, au masculin, au pluriel, par quoi se terminent? Les infirmiers. عطاها لي دايره كيما هاك، وهنا نخلي الاس تاع الجمع، نخلي هنا هذا الاس تاع الجمع. Le mot qui se termine par yé au féminin, j'ajoute e de pluriel وندير له هنا un accent comme ça. ونزيد الاس تاع الجمع على مش لانفيرميي، لي زانفيرميي. فوالا هذا هو. راني حولت لو مو او فيمينا. لي زانفيرميي اللي كمل ب اي او ار. لو مو كيما كان لو مو دو لو نون دو ميتي كي سو تيرمين بار اي او ار au féminin, j'ajoute e de féminin et j'ajoute un accent aigu comme ça. Voilà. ياغ لي زانفيرميير. هذا الاس هذه تاع الجمع، على خاطرش هنا هذه كلمه راها في الجمع. اما نحول لو مو، هذا لو مو سانغولي نحوله لو فيمينا ونزيد الاس تاع الجمع في الاخير. السؤال رقم 5 كونجوغ او فيتور سامبل. حول لو فيتور سامبل. واش نصرف لو فيرب. alors il avec s il organise les secours. le verbe ها وين؟ هذا هو le verbe. le verbe هنا راه au présent، راه au présent. il se termine par ent. alors هذا راه au présent و c'est un verbe de premier groupe. au futur واش ندير؟ نكتبه organise نحيد هذه لا تيرمينيزون، هذه ent نحيدها. علاه نحيدها؟ هذه تاع il avec s هذه ent هذه راه خاصها il avec s نقلعها. و j'écris qu'est-ce qu'il reste pour les verbes de premier groupe. pour les verbes de premier groupe au futur j'ajoute erai, eras, era, erons, erez, eront. هذه pour les verbes de premier groupe. شوف هنايا ابنائي اللي يتبعوا فيا والله ولية الامر والامهات، لي فيرب دو بروميي جروب جو دوا جوتي هذا لو كان ينساها الطفل في الامتحان النهائي قد يعطوه 0. pour les verbes de premier groupe j'ajoute e. pour les verbes de deuxième groupe j'ajoute i. pour les verbes de troisième groupe c'est ront. mais les verbes de premier groupe au futur se terminent par erai, eras, era, eront. قاعد لي سؤال رقم 6 relève de texte de nom de métier. هذا اسهل سؤال، هذا الكادو
هنا كاين لي ميدسان، كاين لي زانفيرميي، كاين لي بومبيي. انا جيكري دو ميتيي لي بومبيي باغ اكزومبل، لي بومبيي. Et le deuxième, c'est les infirmiers. Les infirmiers. Voilà. S2 pluriel. الآن راح نوضح الأسئلة اللي غادي تجيني في المراجعة ولا إيفالياسيون ولا التقويم. راح يجيني 6 أسئلة، زوج تاع كومبريونسيون، ها هو الأول وها هو لو دوزيام، و4 تاع لي بوين دو لونغ، واحد فوكابيلار، هذه لي فوكابيلار، وواحد غرامير، هذا لا غرامير، وواحد اورتوغراف، وواحد كونجوغيزون، واحد كونجوغيزون، 4. كيما هكا تجي المراجعة، بالإضافة للجزء الثاني اللي هو وضعية إدماجية، ان نون دو ميتيي. من بعد راح نشوفوا وضعية إدماجية باش نكملوا المراجعة تاع لا بروميير سيكونس دو بروجي نيميرو 3. ننتقل الآن للجزء الثاني الخاص بالإيفالياسيون بالتقويم، هي لا برودكسيون إكريت. نقرأ السؤال: Présente ton métier préféré dans un petit texte. قدم لنا مهنتك المفضلة في نص صغير. Utilise le prénom je. استعمل le prénom je. Et le futur simple. Ou emploie le complément de but. راها واضح المطلوب. نقرأ أنا لا برودكسيون إكريت اللي راني موجدتها. Quand je serai grand، لما أصير كبير، je serai infirmier، سأصير ممرض. علاه؟ ها لو complément de but pour soigner les victimes et aider les gens، لكي أضمد جراح الضحايا المصابين الضحايا، وكذلك aider les gens ومساعدة الناس. كما تعرفوا رجل الممرض عمله إنساني. j'aime beaucoup ce métier، أحب كثيرا هذه المهنة. قال لي ان بوتي تكست، ما قال لي لا 2 فراز لا 3 فراز لا 4 فراز. هنايا واش جو دوا ريسبكتي، واش ندير لي كونسين يكون عندي جو، راني مستعمله ضمير جو، ولو فوتور ها هو انا سوري. قال لي لو كومبليمون دو بوت، ها هو لو كومبليمون دو بوت، ودرت 2 اكسيون بور لي 2 اكسيون تاع لانفيرمي. في آخر الفيديو نتمنى أني أفدت متتبعي قناتي. نتمنى من كل واحد شاف هذا الفيديو يبارطاجيه، والله يعلق عليه، على الأقل يدير جيم باش يطلع في اليوتيوب ويشوفوه زملائكم، وكذلك الأمهات اللي محتاجين مثل هذا لي سوجي باش يعاونوا ولادهم. راها شهادة امتحان التعليم الابتدائي رانا ضد الوقت، رانا نسارعوا فيه، رانا نتمشوا قدامه. نتمنى أني أفدتكم، وإلى اللقاء في فيديو آخر.